صباح الخير الشلالي. صباح الخير عمي خولي، وش راك؟ وش هذا سيدي، ما بنتش يومين ولا 3 ايام. اغا كانت عندي طريق برك. وش راك عمي خولي؟ والله غا لاباس. عمي خولي. وش يا شلالي وش؟ زعما سقسيك برك. يسقسي وراه المشكل. كاينين شي ناس عمي خولي تلقاه يعلق روندا فوق الدالة ويقول لك على العين، واش تقول فيها؟ والله ويعلق الزين بيجو، ياك تعود جاتك ضربه غا جاية برك. كاينين شي ناس عمي خولي يقول لك حب الشراب قبل رمضان ب 40 يوم، واش تقول فيها؟ لازم يحب الشراب قبل رمضان ب 11 شهر. تسمى ما يشربش خلاصو. ما يشربش خلاص. كاينين شي ناس عمي خولي يروحوا للمرابطين والقزانات تقول انا بنتي ما تزوجتش، وهذاك يقول انا ما جبتش الباك، هذاك يقول انا ما عنديش الزهر، واش تقول فيها عمي خولي؟ كيف يروح للمرابط؟ المرابط 400 ألف ما تدوشوش، كيف يعلم الغيب ويقول لك هاك راح تحلو زين وما على باليش، ويقول له كون موت غدوه لو زين يحلو جارنا. عندك الساعة عمي خولي. هلي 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 شلالي، هلي سيدي، وشكون وين كنت هذا؟ اهلا بادي، وش صاحبي؟ والله غنقولوا الحمد لله، ما بنتش سيدي خلاص. ما كانت عندي طريق برك بادية. وش يشلالي خويا وش؟ تعرف بادي، رحت بيت عند خالتي في الدوار، عندها البرد يقتل وعندها فورنو صغير تقولوا شمعة. قالت لي واش شلالي؟ قلت لها واش يا خالتي؟ قالت لي لا عندو نزيدوك زورة. قلت لها الزورة حتزيديها لي قطي بها الفورنو وبرد وصاحبي عمي هيا.